ندوزو. اذا عندنا قال لك représenter le vecteur vitesse de mobile aux instants T3 et T6 en utilisant l'échelle convenable ou bien adaptée. Donc هنايا la représentation يعني التمثيل. خصنا نمثلو كل من V3 الا قال لك T3 يعني V3 T6 يعني V6. دونك اذا غادي خصنا نمثلو T في تي 3 فين هي تي 3 دونك تي 3 يعني غنمثلو في النقطه ام 3 وغنمثلو في النقطه ام 6. مزيان. دونك اي متجهات السرعه هنايا ملي تهضروا على فيكتور فيتيس متجهات السرعه باش انك تمثلها خصك 4 ديال المميزات. هاد 4 ديال المميزات هما بالعربيه هما الاصل الاتجاه المنحى والمنظر. l'origine la direction le sens et la norme ou bien la longueur. donc بالنسبه لوريجين باين ملي تنقول لك تي 1 يعني تي 3 يعني لوريجين وكما قلنا هنايا هو ام 3 تي 6 ام 6. اذا غنبداو من ديك النقطه اللي قال لنا لا ديريكسيون اللي هو الاتجاه. لا ديريكسيون توجور ايت اون droite عباره عن مستقيم. دونك عندنا دائره الاتجاه ديال متجهات السرعه ملي كتكون عندنا المسار دائري هو المماس للمسار طونجون دو لا تراجيكتوار. بالتالي طونجون ديال تراجيكتوار هو نفسه اللي عمودي على الشعاع. دونك بيربونديكولير او غايون يعني غادي نمشيو نعم سيدي نعم لا الغايون اللي كاين عندنا هنايا في هذه الحاله هذه هو هذا وغادي خصك تاخذ المزواد ديالك وترسم ليا واحد الزاويه قائمه هنايا باش انه تكون عندك فيه يكون عندك فيه الاتجاه ديال المتجه في 3 وعاوتاني نفس الشيء غديروا هنايا. اذا شي حاجه بحال هكا سي بون خص تكون هنايا زاويه قائمه واحد لونغل ريكتانغل سي بون. من بعد لو سونس هو المنحى. دونك لو سونس دو فيكتور دو فيتيس اي لو سونس دو موفمون نفسه هو المنحى ديال الحركه. اذا الحركه غادا من ام 0 وهي غادا بحال هكا بالتالي لو سونس غادي يكون في هنايا. دونك اذا ام 3 في ديالتها في 3 غتكون هكا وكذلك ام 6 في 6 غتكون هنا. بقى لينا اللونغور هو اللي اللونغور ولا لا نورم غنستعملوا فيه واحد السلم. دونك شحال لقينا في سميتها شحال لقينا فيها ما عقلتش شحال لقينا فيها ما حسبتهاش ما كتبتهاش نرجع لقينا فيها 0.25. دونك اذا 0.25. دونك حنايا عندنا بان في واحد كتساوي 0.25 وعندك لو موفمون كي داير يونيفورم و ام 3 و ام هذه 3 ام 3 و ام 6 بجوجهم سيتيي في نفس المحيط يعني ان غيكون عندهم نفس في لان شفناها في التمارين اللي قبل. بالتالي غتكون عندك في 3 كتساوي في 6 كتساوي 0.25 متر باغ سكوند. هنا انت سيدي اختار لنا واحد المنحى واحد سميتو السلم مشات ليا بالعربيه واحد ليشيل. دونك خصنا نختاروا واحد ليشيل. دونك اون بوز بلي اش باغ اكزومبل في رايكم شنو هو السلم المناسب هنا الا غنختاروا. دونك نختاروا باللي 1 سنتيمتر تيمثل لينا 0.1 متر باغ سكوند. بالتالي ف 0.25
بالعلاقه الثلاثيه. دونك هذا في هذا، دونك غادي غتمثلوا لينا 2.25 سنتيمتر. يعني بالمسطره غادي نجي لهنايا وغادي يبدا طبيعه الحال من ام 3، وخصو يكون عمودي على الشعاع، والمنحى خصو يكون في هذا الاتجاه، في هذا المنحى هذا، لانه المنحى ديال الحركه، والطول غادي يكون هو ديك 2. دونك نحاول انني من، وبالتالي هذه هي مثلا في 3 بنفس الشيء بنفس الطريقه، وغيكون عندهم نفس الطول، وغنسميوها في 6. وهذه ضروري تكون تعامد، ما تنساهاش انك ترد ليها البال، ماشي تكتبها وانما ترد ليها البال وانت كتمثل. دونك اذا في 3 و في 6 هكا غادي نمثلوه. نتمنى انكم فهمتوا التمثيل لا ريبريزونطاسيون. ندوزو ل E. Donc le vecteur VTS est-il constante au cours du temps؟ واش هي سميتو واش هي ثابته؟ نرجعوا للشكل اللي رسمناه. دونك باش تكون واحد المتجهه ثابته في الرياضيات كما تنعرفوا، خاص تحافظ على المميزات ديالها. دونك خاص تحافظ على المميزات ديالها، خاص تحافظ على لا ديريكسيون، لو سونس اي لا نور. دونك نشوفوا هذه المتجهه هذه، دونك نقارنوا في 3 و في 6. دونك نشوفوا الاتجاهات. دونك الاتجاه ديال في 3 هو هذا المستقيم هذا، والاتجاه ديال في 6 هو هذا. دونك فهما جوج المستقيمين مختلفين، بالتالي ما عندهمش نفس الاتجاه. هنا غنحبس. دونك ملي تكون وحده منهم يعني مختلفين فيها، يعني ان المتجهه ماشي ثابته. سي بون، ما عندهمش نفس الاتجاه، دونك بالتالي فراه المتجهه تاع السرعه يعني انها ليست ثابته. Donc le vecteur vitesse n'est pas, ou bien est variable car V3 est différent que V6. N'ayons pas même direction. سالينا ندوزو الF. Calculer la vitesse angulaire en tours par minute et en déduire la période et la fréquence de ce mouvement. Donc إذا خصنا نحسبوا نرجعوا لسميتو ونردوها التور par minute. لقينا فيها 36 راديون سكوند ناقص 1. القهوه ديالي راه مثيره مشى لي التركيز. دونك حنا باغي نحولوها. دونك الا باغي نحولو من الراديون سكوند ناقص 1 باغي نحولوها للتور على المينوت. دونك الا كنا تنضربو في 2 بي ونقسمو على 60، اذا غنضربو في 60 ونقسمو على 2 بي. سي بون. اذا بالتالي غادي نهزو 4.36 غادي نضربوها في 60 وغنقسموها على 2 بي باش تعطينا بالراديون. 4.36 مضروبه في 60 مقسومه على 2 بي كتعطينا 41 اللي هي تقريبا، دونك نعتبروها تقريبا كتعطينا 2
40. Donc 42 tours par minute. يعني انه الجسم ديالنا تيجيب 42 دوره في كل دقيقه. دونك هكا تنحسبوا الاوميغا ب tour par minute. وغنلقاو دابا سميتها البيريود. اذا بالبيريود كيفاش غنلقاو لا بيريود؟ اذا تجيب 42 سميتو في اذا 42 دوره في كل دقيقه. بالتالي فالتي دونك تي ديجا تنعرفو حنايا كتساوي، الا كنا كنعرفوها كتساوي دو بي على اوميغا ياك. اذا بالتالي اش غتساوي؟ غتساوي الا كانت دو بي هي تور اذا غتساوي تور على اوميغا. بالتالي غتساوي اذا هذيك واحد تور مقسومة على 42 مقسومة على 42 هي تي ار على المينوس. اذا غتمشي تي ار مع تي ار وغادي يتبقى لنا 1 على 42 هي 0.0 جوج مينوت. هذه بالمينوت ولكن حنا بغيناها بالسكوند. اذا غنضربوها 0.02 غنضربوها في 60 باش نحولوها للسكوند. اذا غتعطينا 1.2 سكوند. ولا بغينا لا فريكونس كنعرفوا بان اف كتساوي 1 على تي وكتساوي اذا 1 على 1.2 اذا 1 مقسوم على اللي هي 0.83 هرتز. دونك هكا لقينا الفريكونس ولقينا تور تي انطلاقا من سميتو لا فيتيس انغولير. دونك اذا ندوزو للجي. Donc, j'ai donné l'équation horaire de l'abscisse angulaire du point M en prenant comme origine M0, position du point du mobile à l'instant T égale à 0. Donc, هنايا بغينا l'équation horaire. Horaire. Donc, هاد ليكواسيون اورير هي اللي كتكتب على شكل تيتا دو تي كتساوي اوميغا تي زائد تيتا زيرو. قال لك لابسيس اونغولير داكشي علاش خصنا نلقاو ديال تيتا دو تي. وقال لنا لابسيس كورفيلين كنا غنديرو تيتا اس دو تي. دونك اي اون باللي اوميغا لقينا فيها بالراديون 4.36 غاد سكوند ناقص 1. وقالوا لنا بان تيتا زيرو هي سميتو اختاروا بان ام زيرو هي لوريجين وبالتالي عند تي تساوي زيرو. اذا فهنايا كانت عندنا تي تساوي زيرو. دونك عند تي تساوي زيرو كانت عندنا ام زيرو. شحال كانت هذه كتساوي؟ دونك اذا فتيتا زيرو كتساوي زيرو. دونك هي اللي اختاريناها. بالتالي اش غتولي عندنا؟ اذا تيتا دو تي غنعوضو اوميغا هي 4.36 تي قلت دائما ما كتعوضش زائد صفر يعني غتبقى عندنا بحال ما هكا. يعني غتبان لنا بان هذا لا
خطيه. وبالتالي نكونوا سالينا التمرين 3 وخا طولنا فيه شي شويه. دونك نشوفكم في تمرين اخر. ما تنساش تشترك في القناه وتفعل زر الجرس باش ديما يوصلك الجديد.